الاخوان، العديد من الاشخاص شكوا في هذيك الصورة اللي كنا لحنا في الصفحة البارح، رغم بانها تبارطاجات وكاين بزاف ديال ال commentaires، ولكن شي وحدين قالوا بان هذا الشيء falsifié، يعني هذا الشيء مكتوب. ولهنا قررنا باش نلوحوا الفيديو. كما كتشوفوا، تاريخ الانتاج 12 2022، تاريخ انتهاء الصلاحية 12 2022، عفوا، تاريخ انتاج 12 2020، يعني هذا المنتوج تقريبا انتهى هذه 3 شهور، ورغم ذلك باقي معروض في الرفوف في المتاجر الكبرى. حنا ما بغيناش هنا نقولوا اسم المتجر، حيث ما عندناش النية باش نسيئوا الظن بهذاك المتجر، ولكن بغينا نبينوا للناس والجهات المختصة بان المواد المنتهية الصلاحية راه كاينه فين ما مشيتي، يعني في المتاجر الكبرى، عند البقاله، عند التجار، في اي مكان. كذلك الناس اللي ما قاريينش راه كيمشيو للمتاجر الكبرى ما كيقلبوش التاريخ، وكيمشيو حتى للمتجر الصغير وعند البقالة ما كيقلبوش التاريخ. يعني هذا الشيء كنسميه انا غلط او هفوه. خاص بنادم الى لقاها يعلم بها السيد مول المحل ويجي يحيد داكشي ويتلاح. وكذلك التجار والبقاله، خاص الجهات المختصه، يعني الشرطة الاداريه، الا لقات عندهم مواد منتهية الصلاحية تعطيهم واحد الانذار اولا، ومن بعد يتم الزجر، ماشي الزجر مباشره.